كانت واحد القرية كلها كتهضر على راجل ديما كيفتخر في السوق، مع انه ما عنده والو. الناس كيضحكوا عليه وهو ما كيهموش. نهار سمع ان القايد كيعطي مساعدات للناس المحتاجين، شد الطريق للقصر ودخل هو كيتلفت خايف، ولكن في بالو غير كيقول خاصني نبدل هاد الحال. وقف قدام القايد وحاول يهضر بثقة وقال: مولاي، جيت نطلب واحد الطلب. القايد شاف فيه مزيان، شاف حوايجه مقطعين ورجليه حفاو ووجهه شاحب، وسولو: اش خاصك دابا؟ الراجل بنظرة طماعة قال: بغيت خاتم الذهب يا مولاي. القايد ابتسم وقال: اش خاصك العريان؟ الخاتمة مولاي. الصمت ظهر، والراجل فهم ان اللي ما عنده الحكمة ما يقدر يطلب كتر. ومن ذاك النهار ولات هاد الجملة درس لكل واحد باغي يبان قبل ما يبني. الا عجبتكم هاد القصة شاركوها مع صحابكم، وما تنساوش تشاركوا في القناة.